شوف يا اختي، راحوا راحوا. شو بدك مني يا اخي؟ انت عملت معي خير والله رح يجزيك عليه، مشان الله لا تخرب بيتي. انا ما صدقت لقيت قرنه نام فيها. بتعرف اذا دري الاستاذ زهدي اني عم بحكي معك والله لحتى يزتني برا. فشر بنص عينه، شو جتك برا؟ شو الدنيا سايبه؟ انا وراكي من اليوم ورايح، تعتبري انه وراكي رجال يا كان. انت خلص صرتي قطعه من قلبي، انت صرتي قلب، صرتي قلبي وشحة الوردة اللي شلتت من صرمايتك علقتها عند قلبي. يا لطيف، اللهم صل على سيدنا محمد. يعني انت اكبر قدر؟ لا اكبر ولا اصغر، الله وكيلك. انت من وقت فتي بيتي خلاص فتي قلبي، وانا يا بنت الحلال رايدك عزيز الله ورسوله. نورس، عيديها عيدي عيديها مشان الله عيديها. نورس، عيونه، قلبه، احاسيسه، روحه، مشاعره. انت ما بتعرف اي شيء عني. نتعرف نتعرف ونحكي، بس انت مشان الله لا تتركيني، والله اذا كان تركتيني بموت. اذا بدك اليوم بروح بطلبك كلك من زهدي يا افندي، ايه ما بطلب ايديك، بطلبك كلك يا قال. بس منه صحيح والله بدي اسالك، ليش في هلا ناس وقت بيروحوا بيطلبوا بنتها للايد بيجوا اهلها بيعطوه اياها كلها، بيكونوا مستقلعين باهي؟ لا حول ولا قوة الا بالله. خلص خلص بطلب بس ايدك. ليك ليك، روح هلا روح، بعدين بنحكي. امتى بعدين؟ بكره بكره. امتى بكره؟ بكره الصبح، هن من الصبح طالعين برا البيت. ماشي تأمري أمر، بس قبل ما امشي بدي اعترف لك بشغله. شو؟ بتعرفي انك بخيله؟ انا بخيله؟ ايه، معقول لك ما تقولي لي لإلي ولا كلمة حلوة؟ طيب يعني انا شو بدي اقول؟ ليك ليك، استنى استنى، بدي اقول لك شغله. شو؟ بكره ما فيني حاكيك من الباب، بحاكيك من الشباك، لانه الاستاذ زهدي موصيني ما افتح الباب لحدا. ايه ماشي. وليش كان هلا فتحتي الباب؟ رح امشي انا، واوعي اوعي تفتحي الباب لحدا بغيابي. امرك ابن. ايه روح هلا روح.